الجزائر، باش ما احنا الجزائر. والله نقول لك les joueurs يعطيهم الصحه والطاقم كامل الله يعطيهم الصحه. وشنو حنايا الجزائريين، حنا ما خسرناش، حنا الناس كامل شافت الماتش، حنا ما خسرناش، حنا لعبنا مع l'arbitre. وبغيت نبلغ رساله على واحد ال joueur عيسى زوالي، ان شاء الله نتمنى ما تحقروش، عباده عباده عيسى. شوف عيسى اللي يلعب قلبه وربي يشمخ المايو، يلعب على بلاده، يخسر لا من لا من عيسى اللي يكون في الفريق الاول. من هذا الفريق شكون هما اللاعبين اللي تشوفهم يكونوا في المنتخب هذا؟ بولبينه؟ بولبينه عباده، باينه بولبينه عباده، ان شاء الله يكونوا في الفريق الاول، وان شاء الله يجيبوا لنا عبد اللي. صح، malgré tout واش تريح؟ و toute vive l'Algérie. احنا jamais نخسروا. اسمع، الدول العربيه كاع يعرفوا بلي الجزائر jamais يخسروا، وحنا ديما رابحين. حنا الجزائر، باش ما حنا الجزائر، باش تهضر على الجزائر ولا تقول كلمه ما تقدرش، شلل فمك. 1 2 3 vive l'Algérie، تحيا البلاد.